صحة شريبتكم وربي يتقبل صيامكم، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجنا حديثنا قياس. ساعات الواحد يسحق فلوس، يسحق قضية، وفي وقت صعيب يتلفت على يمينه ويساره وينقز على القراب ليه من صحابه، فماشي ما واحد منهم يقف معاه ويمنعه. أما زعما الصحاب ديما يقفوا لبعضهم ويعاونوا بالحق اللي محتاج لهم واللي حاسبينهم كيف اخواتهم، والا كله حديث وكلام، ووقت الصحيح كل واحد يهرب ويقول يا رحمن. خلينا نتفرجوا على حكاية الليلة من حديثنا قياس ونرجعوا بعدها ونكملوا كلامنا. أهلا بيك. الحمد لله، عايشك، شحوالك أنت؟ اي في بالي كلمت عليك قبيل. اصبر علي شوية راني مرسول، ما عادش نجم. إن شاء الله الجمعة هذه، إن شاء الله باهي، إن شاء الله الجمعة هذه. OK merci. الو، ولا ça va؟ حاجة بيك في قضية. ان شاء الله خير، صارت لك حاجة؟ لا لا، فلوس فلوس. فلوس؟ قداش حاجتك؟ 300 دينار. 300 دينار؟ ما عنديش انا 300 دينار تو. تعرفش كيفاش؟ تو نحاول ندبرهم لك. صيف ساعة ونكلمك، OK؟ OK ça va، merci. وينك؟ شبيك سكر تليفونك؟ لا ما سكرتوش. ما قريتش ال message؟ قريته message ك، اما ربي يهديك. انا بعته تليفوني باش نجم ندبر لك الفلوس، وخذيت تليفون واحد اخر باش نكلمك تو. هيا وينك وينك؟ يا سيدي صاحب طلع باع ال portable على خاطر صاحبه مسحق الفلوس، وصاحبه مشى في باله اللي هو متهرب منه وسكر portable ه باش ما يجاوبوش. سوء الظن بالناس آفة كبيرة، وسوء الظن بالصحاب العزاز والقراب آفة أكبر وأكبر. وقداش من واحد خسر صحابه وعائلته وأهله وناسه على خاطر هما يجريوا في حظوظه وهو ديما شاكك فيهم، وكل تصرف منهم يقراها بحاجة خايبة. وقداش من مرة يطلع تخمامه الكل غلط، واللي كان شاكك انهم خلاوه وجبدوا بيه يطلعوا هما اللي كانوا يضحيوا على خاطره ويخدموا فيه. كيما في حكايتنا الليلة، الواحد منا لازم يقرأ النية الباهية في غيره وخاصة في أصحابه، على خاطر إذا كان يكمل بالطبيعة هيك يمشي ويلقى روحه وحده. والدنيا هذه قايمة على الألفة والعشرة والمحبة والثقة المتبادلة. في المقابل نحب نقول كلمة للطرف في المقابل. صحيح انك عملت حاجة باهية لصاحبك وبعت تليفونك على خاطره باش تعاونه في محنته، اما ما فيها باس كان قلت له من الاول شنو اللي ماشي تعمل، وما تخليهش معلق ويولي يشك ويخمم. ضغط الحياة والعمل والمشاغل والحكايات اللي يسمعها ساعات تخلي الواحد قريب يشك في روحه، وما فيها باس الواحد يوضح ويبين ويتكلم يطمئن هو ويطمن غيره. واحنا حديثنا قياس، حديثنا قياس وفال الليلة. نتلقاو غدوة الليلة إن شاء الله في حلقة أخرى وحكاية جديدة. على خير وليلتكم زينة.